عينك تشرشي الامارات، حبس كاع رب العلاقات مع الامارات، تقول لهم طز وقطع العلاقات الدبلوماسيه. كون فحل وديرها. هاي انا نقول لك كون فحل وديرها كما درت مع المروك. ما تقدرش. كون فحل واقطع العلاقات مع الامارات، اطرد السفير الاماراتي، وقف كل تعامل مع الامارات، لا الصناعات العسكرية ولا موانئ دبي ولا دخان ولا غيره، لانه هذا التعامل هذا التعامل الفاشلين، تعامل الناس اللي مش قادرين على شقاهم. والضحيه الاولى والاخيرة هم الجالية الجزائرية في الامارات. لكن انا نوجه نداء للجزائريين في الامارات، نقول ما تدخلوش في اللعب السياسيين، خلوا ربهم يتخذوا بيناتهم، لانه القضية لا علاقة لها بالدولة الجزائرية. واحد ما يغركم يقول لكم بلادك وكذا، ما كانش. يورونا وشنو المشكل مع الامارات نوقفوا مع بلادنا. اما باش نزوة واحد نفحت له دار قار وحب يدير مشكل، يتخذ بينه وبينهم. الجالية الجزائرية المقيمه في الامارات، ما تدخلوش في هذا الصراع وما تلعبوهاش 1 2 3 viva l'Algérie وقافزين. ردوا بالكم تتعشى لكم وتلقاو رواحكم مرميين في الجزائر. الامارات ما عندها ما دير لكم، تلغي لكم التاشيرات تاعكم، نقول لك يقود روح لبلادك، اروح انا تخدم عند رزيق الكابا يعطيك تاع تشغيل الشباب. اذا كل واحد يشد تسابعه. عمك تبون سخنت له الفرفره، خليه يبرد وحده، الله يسر عليه.